السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله وما خاصكم تاخير. مرحبا بكم والف مرحبا بكم في القناه اللي هي قناتي وقناتكم، وتنتمنى ان شاء الله نكون دائما عند حسن الظن ديالكم. مرحبا بالناس القدام والجداد، مرحبا بكم والف مرحبا. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم فيديو جديد ووصفه جديده. هاد الوصفه تاع نهار اليوم وصفه لعلاج الكحه او السعال الحاد. هاد الوصفه طلبوها مني شي اخوات نظرا لهاد الجو المتقلب، وكيف ما تتعرفوا اننا مقبلين على الشتاء، وبحال هاد الوصفات الطبيعيه تنحتاجوهم بزاف في هاد الجو. هاد الجو اللي تيكون فيه البرد وتتكون فيه الكحه وتيكون فيه السعال وتيكون فيه الزكام، يعني تتكون التهابات تاع الحلق. المهم هاد الوصفه راه شامله، تتعطينا نتيجه رائعه بزاف لهاد المشاكل اللي تيكونوا عندنا. واليوم ان شاء الله غادي ندير معكم واحد الوصفه اللي زوينه بزاف وتتعطينا نتائج هائله في 3 ايام. في 3 ايام البنات غادي نتخلصوا ان شاء الله من هاد المشاكل كاملين. وهاد الوصفه راه طبيعيه ومجربه 100%. كيف ما قلت لكم هاد الوصفه اللي غادي ندير معكم راه تتكون غير مكون واحد. هاد المكون اللي هو طبيعي وموجود في كل بيت، يعني اي واحد يقدر يديرها. غير ما تعكزوش وان شاء الله نوضوا وجدوها لوليداتكم، راها زوينه يعني، وغير ماده طبيعيه، مكون واحد اللي هو اللفت البنات. اللفت راه زوين بزاف، راه يعد من اغنى الخضر الجذريه بفيتامين سي، وراه تيعزز لنا المناعه في الجسم والوقايه من الالتهابات. هاد اللفت اللي دائما تنقلوا من القيمه ديالو، راه غزال بزاف في هاد البرد، راه تيعطي الطاقه للجسم. غادي ناخذ ان شاء الله بسم الله غير لفته كيف ما تتشوفوا. هاد اللفت اللي تيكون فيه البيض والموف، اولا تاخذوا داك اللفت العادي وغادي نشدوها وغادي نقيوها مزيان. المهم غادي نكونوا غاسلينها، ضروري ما تغسلوها، ضروري من الغسيل. غادي نشدوها ونقيوها كامله. كيف ما تتشوفوا انا نقيتها كلها. تقدروا تاخذوا لفته كبيره اولا لفته صغيره، المهم على حسب عدد الافراد اللي عندكم في البيت. وغادي نجيب الحكاكه، نديروا بالحكاكه الرقيقه ماشي الغليظه، وغادي نشدو هاد اللفيته. تقدروا الا ما بغيتوش تحكوها تقدروا تقطعوها طريفات صغيورين اولا تحكوها، المهم انا تنفضل نحكها. كيف ما قلت لكم اللفت ضروري تبقاو تاكلوه في هذا البرد، راه زوين راه تيعطي الطاقه للجسم. راه انا شحال هذا ما كنتش عاطيه اهميه، ولكن فاش قريت عليه وعرفت الاهميه ديالو راه ولا عندي ضروري خاصو يكون عندي في البيت. راه حسن تنوضوا ديروا حاجه طبيعيه، ما تضلوا تشريو في الادويه من لا فارماسي، يعني حاجه طبيعيه ما غاديش تضركم في الجسم ديالكم، وغتعطيكم حتى المناعه للجسم. ماشي بحال دوك الادويه تتشريوهم بالثمن غالي وما تعطيو حتى شي مفعول. ومحال الدراري الصغار الا تعودوا على الادويه من الصغر ديالهم راه صعيب ليهم الحال، يعني ضروري اللي عنده الوليدات الصغار يبقى يدير لهم غير هادشي الطبيعي، احسن لهم داكشي تاع لا فارماسي. وها هي دابا بعد ما حكيتها شوفوا تتولي على هذا الشكل هذا، يعني راه فيها الماء تبارك الله ما شاء الله. هذا هو الماء اللي تنبغيو، هذا هو الماء تاع اللفت البنات. الماء تاع اللفت راه زوين بزاف للسعال وزوين للكحه والالتهابات الحلق. غادي ناخذ دابا، تقدروا تزيدوا عليها اما سكر سنيده هذا بحال هكا، اولا تقدروا تزيدوا عليها العسل الحر. العسل الحر البنات تقدروا ديروا 2 معالق تاع العسل الحر، واللي ما عندوش العسل الحر راه ماشي بالضروره انه يكون العسل الحر. اللي ما عندوش العسل الحر يدير غير سكر سنيده كيف ما غندير انا. غندير غير سكر سنيده، هانتوما غتشوفوا
غندير 2 معالق حتى ل3، يعني لفته وحده نديروا لها 2 معالق حتى ل3 هكا. ونقدروا نزيدوا الا كان عندنا العسل الحر نزيدوا شي معلقه، ما عندناش نكتفيو غير بداك السكر سنيده بركه. راه ماشي الا ما عندناش الحاجه ما نقدروش نديروا الوصفه، لا نوضوا نديروها باللي كان. غادي نزيد هاد المعلقه تاع العسل وغادي نخلطها مزيان مزيان هكا. شوفوا راه غير درت سكر سنيده وبدا الماء تيهبط منها، شوفوا. وغادي نغطيها ونخليها على الاقل 3 السوايع. قد ما خليتوها قد ما مزيان، المهم على الاقل غنخليها 3 السوايع وغادي نرجع معكم ان شاء الله. ودابا بعد ما كملت 3 السوايع، شوفوا دابا بعد ما خليتها 3 السوايع، شوفوا الماء اللي تيولي فيها، تيولي على شكل سيرو، شفتوا. ودابا غادي نزيد العنصر الثاني اللي هو الحامض. وكما تتعرفوا بلا الحامض تيحتوي على فيتامين سي، وهو تيقوي لنا المناعه وتيقتل البكتيريا، وكذلك تيقضي على الالتهابات تاع الحلق. كنزيدوا معلقه كبيره اولا معلقه كبيره ونص على هذا الخليط تاع اللفت، وتنخلطوه مزيان مزيان حتى تندمجوا لنا العناصر باش نبداو نحصلوا على واحد السيرو. هانتوما كما تتشوفوا تيولي بحال السيرو تماما. غادي نشدوا الصفايه وغادي نصفيوه، وغادي ناخذوا غير السيرو وهذاك الحشلف نحيدوه ونديروه في شي قرعه اللي تتكون محكمه الغلق، ونحتفظوا به دائما في الباب تاع الثلاجه. راه تيدوم لينا لمده 3 ايام او 4 الايام، ومن بعد تنعقبوا نجدوا الوصفه. والطريقه راه سهله بحال تديروا السيرو تاع لا فارماسي بحال هكاك. في الصباح قبل الفطور تتهزي معلقه كبيره وتعطيها لولدك او لبنتك، تعطيهم معلقه كبيره. وكذلك في الليل فاش يبغيو ينعسوا تعطيهم معلقه كبيره اولا معلقه صغيره. وهذا السيرو راه تيصلح للناس الكبار والصغار، راه ماشي غير الدراري الصغار، الكبار والصغار راه زوين، يعني طبيعي، سيرو طبيعي. تنتمنى تجربوه وتستافدوا منه في هاد الايام تاع البرد، راه زوين لا للسعال لا للكحه، راه زوين للالتهابات تاع الحلق كاملين. وهذه هي الوصفه ديالنا تاع اليوم، تنتمنى ان شاء الله تجربوها وتستافدوا منها، وتنتمنى منكم انكم تبارطاجيو هاد لا فيديو وما تنسونيش بواحد اللايك. ودابا بسلام عليكم، الفيديو جديد ووصفه جديده.